بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشكر الاخوان الاخوات المناضلين والمناضلات اللي كيتواجدوا معنا هنايا. كذلك كنشكر رفديه اللي استضفتنا هذا النهار باش يعني نوضحوا بعض النقاط ديال البرنامج ديالنا ديال الحزب الاتحاد الدستوري، بصفتي انا ككاتب منسق محلي كتابه المحلية فرع بني نصار وفرخانه، سفيان اتشيش، مدرب رياضي، اطار وطني، فاعل جمعوي، ووكيل لائحة ديال جماعة بني نصار ديال الحزب الاتحاد الدستوري. اولا تحيي الساكنة بني نصار الفرخانه خطيقه اذا غاثق امزوج المرة قاغاسن زعما اللائحة يمكنها اسكوسا لائحة شبابية 100%. وشرف لينا عاود كذلك ذي العنصر النسوي غان وكالة اللائحة، شرف لينا أكان ثيري من الخمليشي نتث إطارة طبي. كذلك تكا مارا ويساهمن وإذا غيكين الثقة مارا وذا غيتشجعن لا قريبا ولا بعيدا. وتحيي مرة وإذا غيمشي الصوت النص يقادنا الثقة لأجل التغيير. خدمتي نتنض الحماس نتنض بلي نصار فرخانه منايا نهار اذا جنا عظم قران فرصة وتعوض شا يعني مارا هذه الفرصة هي نجمانه يعني نضيع لمدة 5 سنين او 6 سنين اكثر. شنا اذا سيدنا سجن الغيرة نلقى لائحة شبابية ليس اطر تربوية ليس اطر رياضية ليس اطر يعني جميع المجالات، لان اللائحة ذي المستوى 100%. شرف لينا غير هاي اللائحة شنو ثانيتي وقا غاسي سكينة نبلي نصار فرخانه نهار 8 شتنبر حاولنا تصوتن اتحاد دستوري الرمز يس هذيك خاص كنكروا. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا سي سفيان. امينه الخمليشي، اطار صحي، صفتي وكيله اللائحة الاتحاد الدستوري فرع جماعة بني نصار فرخانه. من بعد ما لحوا عليا بزاف د الناس باش ندخل هاد الانتخابات، وفي الاخير فكرت باش ندخل هاد الانتخابات لحقاش عندي الغير على هاد المدينة اللي عشت فيها ودوزت فيها حياتي في الخدمة ديالي في الصحة. المهم فكرنا باش غادي ندخلوا هاد المرة الشباب. الشباب هي هما اللي اختارينا الشباب، الدراري الشباب اللي غادي يدخلوا لهاد الانتخابات، اللي عندهم كفاءة وعندهم حتى هما الغير على بلادهم، وعندي الثقة فيهم بانهم غادي يديروا شي حاجة، غادي يديروا شي حاجة في المدينة ديالهم، وان شاء الله نزيدوا للامام. والرمز ديالنا هو هذا، عافاكم صوتوا على الحصان، صوتوا على الحصان، هذا هو الرمز ديالنا. ان شاء الله غادي يكون خير، وتحت شعار التغيير سبيل الخروج من الازمة. وشكرا لكم، لا يخطيكم علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا فتيحة بوعادي من نساء. اللي كانوا كيمتهنوا التعريب المعيشي. من بعد ما سدت مليليه في هذه الازمة ديال كورونا، طلعت على الناس، وصلت بهم لواحد الجائحه، وصلت الناس لواحد الازمة يرثى لها، ومشينا عند الناس وشفناهم، ولكن بدون جدوى. ما كاينش شي واحد اللي اعترف بهاد الناس ولا هز بهاد الناس ولا عاش معهم هاد الازمه. الله بوحدو اللي عاش معهم الازمه. هذا هو السبب اللي خلاني انني ندخل لهذا الغمار ديال الانتخابات، وبالضبط مع الحزب ديال الاتحاد الدستوري اللي هو حزب عريق وقديم في المغرب، ماشي حزب جديد عاد تولد. وانا دخلت لهذا الحزب بهدف واحد، الهدف ديالي هو انني نهز بهاد الشباب اللي عندهم طموح، باغيين يرفعوا بالبلاد ديالهم، باغيين يديروا مستوى عالي للمدينة ديالهم. ومنطقة الريف تهمشات بزاف في هاد السنين الاخرى، وبالخصوص جماعة بني نصار. جماعة بني نصار ما تزاد فيها حتى شي حاجه، ما دارت فيها حتى شي حاجه. حنا كنطلبوا من الله ومن هذا الحزب ومن هاد الشباب اللي هما في هذا الحزب يكونوا قدوة لهاد المدينه، وان شاء الله يا ربي يهزوا بهاد المدينة ويديروا اصلاحات للشباب اللي ما خدامينش، يديروا اصلاحات لهاد النساء اللي راهم جالسين كيعانيوا في الديور ديالهم، حتى شي واحد ما كيسمع ليهم، حتى شي واحد ما شافهم. وحنا عندنا ثقة كبيرة في السي سفيان هادشيش باش يكون هو الرمز ديال هذا الحزب، هو اللي غيكون ان شاء الله يهز الشعار ديال هذا الحزب والشعار ديال هذه المدينة بني نصار، ويكون هو السبب في الاصلاح ديال هذه المدينه. ومن هذا المنبر كندد وكنقول صوتوا على الشعار، على الرمز ديال الاتحاد الدستوري يوم 8 شتنبر. وشكرا جزيلا لساكنه بني نصار وساكنه فرخانه، وشكرا مرة اخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الحجامي فاطمة الزهراء من مدينة بني نصار، اقليم الناظور. كنشكر الاخت فتيحه والاخت الصديقة العزيزة امينه الخبليشي والاخ سفيان وكيل اللائحه. عندنا الطموح في الشباب، حنا ما كنتخبوش على راسنا، كنتخبوا على الشباب. بغينا داك البديل. بالنسبة للناس الساكنة ديال بني نصار والناس ديال الحدود تقصحوا بزاف، ما دق علينا، ما سولوا علينا، ما شافوش الناس. يعني هذاك الشيء علاش بغينا حنا التغيير للشباب، الشباب اللي غيفتحوا الابواب للناس اللي تضروا في هاد كورونا. بغينا حنايا الشباب اللي يشوفوا فيهم مستقبل ولادنا وولاد ولادنا. ما بغيناش حنايا نبيعوا الضمير ديالنا وندموا عليه. وكنتمناو جميع المواطنين قبل ما يلوحوا الورقة يعرفوا فين غيلوحوها، ونقدر ان شاء الله باذن الله يكون واحد التوعية ان شاء الله، ونقدر يصوتوا على الشباب الرياضي. الشباب هذا الرمز ديال الحصان والتغيير سبيل الخروج من الازمة. السلام عليكم، سميتي مروه سميرة. كنشكر الاخ سفيان رئيس اللائحة والاخوات والاخوان. حنايا ما كنطلبوا حتى شي حاجة، حنا بغينا التغيير، حنا بغينا التغيير لهاد المدينة هذه، لان هاد المدينة هذه ما شفناش فيها شي تغيير منين جينا، منين حطيت رجلي فيها 24 عام وانا هنايا. حنا بغينا، حنا تايقين في هاد الحزب هذا، وكان دخلنا معاه بكل ثقة، وبغينا الشباب يديروا شي حاجة. حنايا ما بغيناش ديك الشليله، لان حنايا صافي ما عندناش شي علاقة بهذا الشيء، لان حنايا بغينا كنشي كنطالبوا بهذا الشيء باش ما نضيعوش كما ضعنا. حنا بغينا ولادنا يطلعوا في شي مستوى مزيان، لان حنايا ما درنا والو، بغينا وليداتنا يديروا. وكنطلبوا من الله بان الناس يصوتوا بثقة ويكونوا ثقين في نفسهم، لان راه هذا الشيء هذا ماشي ديال اللعب. راه حنا 5 سنين ولا 10 سنين حنا كنعانيو، بغينا ما نعانيوش، بغينا حتى اذا ما نتحطوش في مواقف حرجه، حتى لو الا مرضنا نلقاو اللي يكون بينا، اللي لا بغينا ولادنا يقراو، بغينا اي حاجة يوصلوا لها ولادنا. حنا ما وصلناش في هذه البلاد، ولكن ولادنا بغيناهم يوصلوا، وكنثيقوا في هذا الحزب هذا، وكنثيقوا في رئيس اللائحة، وكنثيقوا في الرؤساء ديال هذا الحزب كاملين. وكنشكر جميع الاخوان والاخوات اللي ساندونا، وكنعطي تحية للجميع. كنطلبوا من الناس بني نصار، مساكنه بني نصار فرخانه، باش يصوتوا بالقلب ديالهم، ما حتى حاجة ما غادي تغرهم، حتى حاجة ما غادي تدومهم، ما غادي تدوم. صوتوا على الصوت، على الرمز الحصان، وشكرا. السلام عليكم، رضوان التهريوي كعضو ذي المكتب الاتحاد الدستوري عن وكيل اللائحة عن الاتحاد الدستوري. اشتبرت تاع زوغ تسيوض مزيان، يعني مش كإطار رياضي كفاعل جمعوي. التصنيف قرنشقة وغنغبو البديل، يعني وغنصوت ما نقاطع شقا غما قوم البديل، بديل قوم غنغدا سي سفيان وكيل اللائحة مدعمي في مذاي. التصنيف ذاني قرشقة مي خميديتنا كارك الصباح تقوذ غماني غيا حقا بوركي نغط تص حوايج ما قاين الشيشة سوينات يقرش تقغاسي قنضون تاوي غاف مزيدة التاريخ في ميمي. يعني انعدام يعني المرافق، انعدام يعني الملاعب، يعني غنقص غنتهميش فهمتي. يعني الشي نازو المجلس البلدي اذن بدر، يعني اسن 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 شوية التشبيب دفغن الكون نيت الشيوخ ني بوركي ميداش غاينيغ. يعني بنادم ما يتمنى ديما ديما مدينة ديال المجلس البلدي خصها يفغ غادي حد يسبح غادي حد يقول عمره غادي حد يحج. والشباب باش نتبرات تمزيان قوم سي سفيان، يعني خص صوتم بوركي بنادم وتجيبو غادي بنادم بويدي وتجيب بنادم قوة تجيبو غاس الثمن فما دايني غلا قد الثمن إذا غيش غيوش يعني 5 سنين ذوالو اش كتمز تصاربيع مرة. يعني الشيء يعني الحزب الناغ يعني الدعم السي سفيان وكيل لائحة عن الاتحاد الدستوري يدعم يعني انه تغيير وركي بنادم يحرمج نقا. ونتمناهم يعني الشباب مرة سكينة بني صار تصوتم سفيان وكيل لائحة عن الاتحاد الدستوري. والسلام عليكم. اخويا الحمد لله الانتخابات ان شاء الله يقدروا يجيو ويجيبوا واحد النجاح ان شاء الله. كنتمناو التغيير، ولكن التغيير كاين في هذه المنطقة بالبطء. الساكنة ديال هاد بني نصر ما تيبغيوش بحال هذا الشيء. خصنا شوية المشاريع تخرج على الوجود. الناس شوية محنة ولكن صابره وتماشاو على هذا الوضع اللي حنا فيه، ورغم ذلك راه تحداو هذا الوضع وتحداو هاد الفرونتيره اللي سدات تقريبا عامين. بنادم تيطالب شوية التغيير وتيطالب بهادو اللي ان شاء الله الا نجحوا يكونوا في المستوى ويحسنوا المستوى ديال المغرب الشرقي و surtout الساكنة ديال بني نصر ان شاء الله. كنتمناو من كل قلبنا ينجحوا ويبذلوا شوية المجهودات، لان هذا الشيء صافي المغاربة راه عارفوا اش كاين. الحمد لله يكون شوية تغيير، وحنا كنطلبوا شوية تغيير، واللهم لك الحمد. يلاه الحمد لله.